السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف كانت علاقة الشيخ شعيشع بالملك فاروق وأم كلثوم ومحمد عبد الوهاب؟ وما هي المواقف الغريبة التي تعرض لها الشيخ أبو العينين شعيشع ولم ينساها؟ استطاع الشيخ أبو العينين شعيشع أن يحظى بمكانة خاصة بين القراء في مصر والعالم كله، حيث سافر إلى معظم دول العالم وقرأ القرآن الكريم في أكبر وأشهر المساجد في العالم. كان أول قارئ مصري يقرأ في المسجد الأقصى، كما قرأ في المسجد الحرام والمسجد الأموي بسوريا ومسجد المركز الإسلامي في لندن، ولم يترك دولة عربية ولا إسلامية إلا وقرأ فيه. وكان الشيخ أبو العينين شعيشع عندما يقرأ القرآن الكريم صوته يجذب المستمعون بقوته المؤثرة التي يترجم معاني الآيات التي يتلوها، وترسم ملامح وجهه بكل ما يحمله حديثه من معاني. وعندما يتحدث كانت كلماته تجذب المشاهدين. عاش معظم عمره في ظلال القرآن الكريم، ينهل ويبحر في علومه. كان منهجه في الحياة قائما على الوسطية والاعتدال في كل شيء، وكان دعاءه دائما: يا رب لا تحرمني من خدمة كتابك حتى ألقاك. كان سفير قراء القرآن الكريم ونقيبهم وآخر جيل العمالقة. رحل عن عالمنا وترك تاريخا حافلا في عالم التلاوة. تعرض الشيخ أبو العينين شعيشع لعدة مواقف ولم ينساها. الموقف الأول مع إذاعة جدة، عندما تعاقد الشيخ أبو العينين شعيشع مع إذاعة جدة على تسجيل المصحف المرتل، وكان مديرها العنجري، ويتولى وزارة الإعلام السيد عبده يماني. وفي موسم الحج يوم 7 ذي الحجة، يوم غسل الكعبة المشرفة، ويتولى غسلها الملك فيصل والأمراء وسفراء الدول الإسلامية وكبار الحجيج في الموسم، ولم يكن معه تذكرة لحضور هذا الشرف. وحاول دون جدوى، فوجد لسانه يردد: يا رب أنا أمام بيتك المحرم فلا تحرمني من دخوله. وفي الحال وجد رجلا أمامه يقول له: أنت الشيخ أبو العينين؟ فقال له: نعم. قال: تريد أن تدخل الكعبة؟ قال: نعم. قال: هذه تذكرة الدخول. فأسرع الشيخ أبو العينين ونال شرف غسل الكعبة المشرفة والصلاة داخلها، فحمد الله على فضله وكرمه ورضوانه. الموقف الثاني في تركيا، عندما كان الشيخ أبو العينين شعيشع في تركيا، أراد أن يسافر إلى النمسا، وهبطت الطائرة في ألمانيا، فتصور أنه وصل إلى النمسا وخرج من الطائرة، ولم يعرف أنها هبطت في ألمانيا، وكان يرتدي الزي الأزهري. وكان التفتيش على العرب والتضييق عليهم قد بدأ في المطارات الأوروبية، وعندما عرفوا أنه عربي كان لابد من التحقيق معه، فوجد نفسه سوف يدخل في مشكلة، فدعا ربه أن ينقذه من هذه الورطة بحق القرآن الذي يقرأه، وبسببه سافر من تركيا إلى النمسا. جلس يدعو الله ولا يعرف ماذا يفعل، خاصة وقد تجمع حوله العديد من رجال الشرطة، وفجأة رأى نور القرآن الكريم وفضله وحفظه لمن يحمله في صدره. لقد انشقت الأرض وفوجئ برجل يقول له: في إيه يا حبيبي؟ أنت مين يا حبيبي؟ وعرف بعد ذلك أنه كان مدربا لنادي الزمالك في مصر ويعرف اللغة العربية، وأخذ يتكلم مع الشيخ أبو العينين، وقال لرجال الشرطة أن رجال الأزهر طيبون ولا يعرفون الإرهاب، وشرح له القصة كلها، فقال: كان عليك ألا تخرج من المطار وأن تنتظر لتركب الطائرة المسافرة إلى النمسا. وساعده بالفعل حتى ركب الشيخ أبو العينين الطائرة. أما الموقف الثالث، عندما ذهب الشيخ أبو العينين شعيشع إلى تركيا، وفي المطار استقبله القنصل المصري وأخبره أن في هذا البلد يمنع ارتداء الطربوش ويحبس من يرتديه، فأنقذه الله من هذا المأزق عندما ألهمه بوضع شال كان يحمله على الطربوش فبدا كالعمة. وعندما رجع إلى مصر عرف عبد العزيز كامل وزير الأوقاف في ذلك الوقت القصة، فطلب منه أن يرتدي العمة ويخلع الطربوش نهائيا، وفعل. علاقة الشيخ أبو العينين شعيشع بالملك فاروق. قال الشيخ أبو العينين شعيشع أن بداية معرفة الملك فاروق به عرفوا عن طريق الإذاعة، فعندما سمع صوته أرسل له عن طريق نقطة شرطة قرية بكفر الشيخ، وفوجئ بالشاويش عبد الله ومعه 5 عساكر، فإنه تخيل أنهم يقبضون على من يذهب للإذاعة. وقال الشيخ: وصلت السرايا ودخلت خائفا أقدم رجلا وأؤخر الأخرى، وقابل أحمد حسنين باشا وكان رئيس الديوان الملكي، فأبلغه بأن الملك فاروق مبسوط منه ويريد أن يحيي الليالي الرمضانية، فطلب منه أن يحضر معه مقرئ آخر،
فاختار الشيخ عبد الفتاح الشعشاعي. وفي يوم جاءه الأستاذ الصحفي خليل البنداري وقال له أن الملك فاروق سوف يكرمك في ليلة القدر وينعم عليك بلقب البكوية، فاندهش لأنه في حياته لم يرى شيخا به، وجاء يوم التكريم وفوجئ بالملك لم يأتي في ليلة القدر، وذهب لسماع أم كلثوم وأعطاها وشاح النيل، فقال أم كلثوم تستحق كل الخير ولم يحصل على البكوية. علاقة الشيخ أبو العينين شعيشع بأم كلثوم: كانت أم كلثوم تحب تلاوة الشيخ أبو العينين شعيشع والشيخ محمد رفعت. وبدأت علاقة الشيخ أبو العينين شعيشع بأم كلثوم عندما دعته ليقرأ القرآن الكريم في مأتم والدتها، ومنذ ذلك الوقت لم تنقطع العلاقة بينهم حتى أنها تدخلت لرفع أجره في الإذاعة. أما محمد عبد الوهاب فكان يحترم القارئ الجيد ويحرص على التعرف عليه عن قرب. فقال الشيخ أبو العينين شعيشع عندما قابل الصحفي جليل البنداري في الإذاعة وقال له أن محمد عبد الوهاب يود مقابلتك في منزله، وبالفعل ذهب إلى هناك فاستقبلوه بحفاوة شديدة، ودار حوار بينهم لمدة نصف ساعة، وكان وقتها يقوم بتلحين قصيدة الجندول، وطلب منه أن يحضر البروفات. ولد الشيخ أبو العينين شعيشع في 12 أغسطس عام 1922 بقرية بيلة بمحافظة كفر الشيخ، وكان ترتيبه من بين إخواته 12 والأخير. كان والده موظف بسيط بإدارة الري في قرية بيلة، وعرف الطفل اليتيم بعد وفاة والده. التحق الشيخ أبو العينين شعيشع بالمدرسة في قرية بيلة وحصل على الابتدائية، وتوفي والده وعمره 9 سنوات. ولاحظ أستاذه حبه الشديد بالقرآن الكريم فأبلغه والدته بأن تلحقه بالكتاب، وفعلا ألحقته بالكتاب في قرية بيلة، وأتمم حفظ القرآن الكريم وهو في 12 من عمره. كان حريصا على متابعة مشاهير القراء وتقليدهم، وساعد على ذلك جمال صوته وقوته ورقة قلبه ومشاعره وحبه الجارف للقرآن الكريم وكلماته. فكان يقرأ القرآن الكريم بالمدرسة أمام المدرسين، خاصة في المناسبات الدينية والرسمية التي يحضرها مسؤولون من وزارة التربية والتعليم، فنال إعجاب المستمعين واحترامهم. وفي عام 1936 دخل الشيخ أبو العينين شعيشع دائرة الشهرة عندما أرسل إليه مدير الدقهلية بدعوى حفل ذكرى الشهداء بمدينة المنصورة. وعندما ذهب إلى القاهرة جاءه الشيخ عبد الله عفيفي وقال له: لابد أن تتقدم للإذاعة، سيكون لك مستقبل عظيم. وذهب الشيخ أبو العينين شعيشع مع الشيخ عبد الله عفيفي إلى مدير الإذاعة الذي حدد له موعدا للاختبار. وفي عام 1939 اختير الشيخ أبو العينين شعيشع مقرئا في الإذاعة المصرية التي من خلالها انتقل صوته إلى أرجاء العالم الإسلامي كله. شغل الشيخ أبو العينين شعيشع العديد من المناصب الدينية، كان قارئا في مسجد السيدة زينب ونقيبا لقراء مصر وعضوا للمجلس الأعلى للشؤون الإسلامية وعميدا للمعهد الدولي لتحفيظ القرآن الكريم وعضوا للجنة اختبار القراء بالإذاعة والتلفزيون وعضوا للجنة العليا للقرآن الكريم بوزارة الأوقاف. سافر الشيخ أبو العينين شعيشع إلى العديد من الدول لإحياء رمضان، منها العراق وإيران وفلسطين وأبو ظبي وإنجلترا وفرنسا وتركيا ويوغوسلافيا وأمريكا. توفي الشيخ أبو العينين شعيشع في 23 من يونيو عام 2011، فقد كرمته الدول العربية والمؤسسات الإسلامية ومنحته أوسمتها وشهادات تقديرها ونياشينها اعترافا بقدره ومكانته وتاريخه الحافل في عالم التلاوة.